حديثه أو حديث عنه يطربني صلى الله عليه. حديث الحبيب أو حديث عنه يطربني كلاهما حسن لدي وأحلاهما ما شاهد النظر. أدار على العشاق فيه أدار على الأحباب خمر الحبيب يكاد سناها يخطف البصر أمن علي بنظرة يا سيدنا النبي إن كان منزلتي في الحب عندكم إن كان منزلتي في الحب عندكم ما قد رأيت فقد ضيعت أيامي جاء الحمام ولم تنال وصل النبي جاء الحمام ولم تنال وصل النبي فبكي دماء قبل موتك مبتلي
يا رك لك سيدنا النبي